السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرعاة الأفاضل، يسرني أن أرحب بكم في مركز قرناص للاستشارات والتدريب. رؤيتنا صنع مستقبل مشرق من خلال التدريب الفعال. إن الرؤية الوطنية لدولة الإمارات العربية المتحدة أن نصبح اقتصادا تنافسيا على يد مواطنين إماراتيين ذوي معرفة ومبتكرين. التميز طريقنا ونهجنا وأسلوب حياة. رؤيتنا نلتزم في قرناص بتحقيق هذه الرؤية وتحويلها إلى واقع من خلال تمكين القوى العاملة في الدولة وتعليمهم من خلال دورات تعليمية وتنموية متقدمة وبرامج تدريبية واستشارات وفعاليات مؤثرة. مهمتنا تطوير وتنفيذ البرامج التدريبية وتقديم كل ما هو متميز في جميع المجالات. هدفنا نلبي طموحاتك العملية من خلال بيئة تعليمية جذابة. أدعوكم للتعاون معا بصدق وإخلاص وتفاني لتحويل دولة الإمارات إلى قوة لا يمكن إنكارها في عالم الشراكات الدولية.